اهلا بيكم في قناة جينيس هاتاروت. اهلا يا برج الحمل. النهاردة هنشوف ايه نصيحة الملايكة او رسالة الملايكة ليكي في الوقت الحالي. خلينا نشوف بسرعة كده. واضح يا برج الحمل ان انت كنت بتعدي بوقت فيه خلافات كتير، فيه صراعات كتير، ممكن بينك وبين اهلك، بينك وبين صحابك، الناس اللي انت منهم، عشيرتك يعني. بس انت كنت على قد ما تقدر بتحاول تحافظ على توازنك وتحافظ على طاقتك، لان انت في طاقة برج الحمل. يعني انت ما خرجتش عن طورك، او ما طلعتش، يعني ما اتعصبتش، ما تنرفزتش، ما طلعتش عن وعيك. يعني بالعكس انت كنت بتحاول تحكم الامور على قد ما تقدر. واي زعل، اي مشاعر، اي حاجه مزعلاك كانت على طول انت كابتها جواك، بحيث ان انت تقدر تحكم الدنيا. كنت بتشوف انك مسؤول عن الناس دي، او مسؤول عن العشيره دي. بس كان واضح ان في حد كان ما بينكو بيوقع، في شخص كان بيوقع ما بينكو وانت عارفه. المهم ان انت عديت من الفترة دي خلاص واتحررت منها. ممكن كان الموضوع دخل في قضايا او محاكمة، او جالك اخبار مش احسن حاجة. بس المهم ان انت عديت من الفترة دي، وحصل تغيير جامد عندك في حياتك. بس يا اما المواضيع خلاص بتنتهي والمشاكل بتخلص، يا اما خلاص خلصت. والامور دي كانت معظمها يعني خاصة بالفلوس او بالمادة. بس انت دلوقتي شايف ان العلاقة نفسها ما بينكم بتعتمد على الاستقرار، على عن ان انتوا اسرة واحدة، ان انتوا عيلة واحدة. آم، ف... فانت حزين عن ان الوضع ده، حزين ان انت خسرت 3 اشخاص، ممكن من عيلتك، ممكن من صحابك. حزين عليهم لدرجة ان انت في حد يعني ربنا بيبعت لك حاجة حلوة وانت مش شايفها. فنصيحة الملايكة ليك ان هو بيقولوا لك خلاص الموقف عدى وانتهى، وانت محتاج تشوف، يعني تبطل تبص للماضي ومين جرحك ومين زعلك ومين ضايقك من اهلك، من ناسك، من صحابك، من حبايبك. وتشوف خلاص، يعني الحمد لله ان ربنا عرفك مين هما وهم عاملين ازاي، عشان ما تفضلش متغفل العمر كله. وحاول بقى خلاص تنسى الزعل والاكتئاب خلاص تتخلص من ده كله واحدة واحدة كده، وتبص للمستقبل، لان ربنا باعت لك حاجة بس انت لسه اهي مش شايفها. ممكن يكون في وسط الدوشة دي انت سبت حد كان بيقدم لك الحب او ما خدتش بالك منه، وعايز ترجع تصالحه. فالملايكة بتقول لك ان هو ان الاوان يعني ان انت تعمل كده. خلينا نشوف نصيحتهم هنا. هو بيقولوا لك ان هم حواليك ومش سايبينك، وان هم بيبتدوا ان هم يشفوا كل جراحك وكل الوجع والألم اللي جواك، عشان ترتاح. وواحدة واحدة هتلاقي بالوقت ان الزعل دوت راح منك واختفى، بيروح حتة حتة. وساعتها هتعرف وتشوف انت عديت ليه بالموقف ده، وقد ايه كان الموقف ده مفيد لده، وهتبص للناحية الإيجابية ليه، وهتعرف ان انت كويس ان انت عديت بحاجة زي كده. لان هي كمان مش دي حاجة عديت بيها عشان تعرف حقيقة الناس اللي حواليك، كمان عشان تتطور روحيا. بس فانت محتاج اللي انت تعمله دلوقتي ان انت تسامح نفسك وتسامح الآخرين. فعشان تستقبل المستقبل بطريقة فيها فرحة شوية، أو فيها انبساط، أو تشوف الحلو في المستقبل. فأنت محتاج تسامح نفسك وبعد كده تسامح الآخرين. وبيقولوا لك مبروك ان انت كل البلانز بتاعتك واي خطط كنت بتعملها في الشغل او في حياتك هتبتدي دلوقتي تنور، وتبتدي تزدهر، وتبتدي سواء في شغل، سواء في علاقات، سواء.
وهيجيلك افكار هم هيساعدوك انك يجيلك افكار جديدة عشان تساعدك في النجاح العملي بتاعك او ايا كان اللي انت بتطمح له يعني. بس ان انت عليك ان انت تعبر عن نفسك بوضوح وتظهر بوضوح وتبتدي حياة جديدة وانت مبسوط وبتستقبل المستقبل كده بإشراق كده وتفاؤل وأمل بس. وخليك منفتح على الفرص اللي جاية قدامك الفترة ديت، ما تقفلش حاجة، استقبل وتعامل. هم زي ما يكون زي ده بيبعتوا البليسنجز بتاعتهم او المباركات بتاعتهم ان هم يساعدوك انك تبتدي حاجات جديدة وحاجات هتوصل بيك لنجاح اكبر من اللي انت فيه. يا رب تكون المسج عجبتكم، وقولوا لي ايه رأيكم في الكومنتات، وشكرا يا برج الحمل. باي باي.